يلا يا رخيص. خلي اليهود يحموك يلا يا حيوان يا واطي يا مطبع يا رخيص يا زباله. روح طبع مع ال سعود تبعونا. هاي وجه المعرم. يا زباله يا رخيص يا نزل. ايوه هاي وجه الهلس رخيص. روح طبع مع اليهود. سمعت بسلمان العميد. ايوه هي اطفال فلسطين كلهم بتف عليك يا مقرن. خلي ترامب يحلبكوا. خلي ترامب يحلبكوا. جاي يصلي. صلي برا ينزل يروح صلي عند اليهود. على الكنيسه تروح صلي ببيت الكنيسه برا. صلي من هون بالسلسله ببيت الكنيسه تروح صلي ببيت الكنيسه. برا صلي ببيت الكنيسه تبعك. تجيش صلي هون. هون طاهر. هذا زباله زيه. هذا محل طاهر. هذا مش للزباين مش للمطبعين. روحوا صلوا ببيت الكنيسه يا كلب يا زباله. لا خلص دون ضرب. ما حدا مدد عليه ما حدا مدد عليه. يلا دون ضرب عشان بالاقصى. روح ببيت الكنيسه صلي ببيت الكنيسه. تجيش تصلي هون عند اليهود. روح صلي عند اليهود تبعونك صلي. يلا يا زباله يا ملوكين. برا الاقصى دائما بتطحي الزباين. الاقصى دائما بتطحي الزباين زيك. يلا برا يا زباله. والله الكندره رخيصه فيك يا زباله. ارخص من رخيص ولا؟ بس عمامه صوت تحطوا لي